اعبر نهر وامشي على دروب الخطر، واتحمل انواع القهر فدوى العيون الغالي. اصعد جبال اعبر نهر امشي على دروب الخطر، اتحمل انواع القهر فدوى العيون الغالي. فدوى العيون الغالي. اصبر على الهم والسهر خل يعمى ويروح النظر، تسمعني خل كل البشر ما احب غير الغالي. اهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام بحلقة جديدة من برنامج عيدكم مبارك، وانا اقول لكم عيدكم مبارك وكل عام وانتم بخير. بهذا البرنامج اليوم حلقة ثانية من برنامج عيدكم مبارك. هذا البرنامج برعاية دريم هاوس للاثاث. دريم هاوس للاثاث عندنا اسئلة هواي وعوائل، تعالوا ويانا خلينا نشوف العوائل ونشوف الاسئلة، لكن بعد هذا الفاصل.